اهلا وسهلا متتبعين ديالي العزاز، نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه وعافيه ان شاء الله يا ربي. سكرنا يكون كلنا مضبوط. اليوم ان شاء الله غندير واحد الكيك بنكهه ديال الليمون الحامض اللي كتجي غزاله بزاف وصحيه مليون في المية، قليله الكربوهيدرات. ونخليكم مع الطريقه والمقادير في نفس الوقت. صافي، هنا عندي 4 البيضات، غادي نطربهم مزيان حتى يضاعف الحجم ديالهم. درت فيهم معاهم رشيشه ديال الملح. صافي، غادي نزيدو بديل السكر، ملعقه من بديل السكر. جوج ملاعق من غادي نكتفيو بجوج ملاعق، الاولى وهاد الثانيه. غادي نزيدو لو زيت ديال الحامض، غادي نزيدو هنا عصير ديال مو نص حامضه. هنا غتكون عندي 2 معالق كبار. صافي، غادي نزيدو زيت الزيتون، وهنا 2 معالق ديال الكريمه ها هي فيها الكربوهيدرات، فيها 3.1 ديال الكربوهيدرات. هنا غادي نزيدو 2 معالق ديال جوز الهند، ماشي الدقيق، جوز الهند. هما 2 معالق ديال جوز الهند. الاولى غادي نزيدو الثانيه. هنا غادي نزيدو 8 معالق ديال دقيق اللوز. صافي، وهنا غنديرو 8 غرام ديال خميرة الحلويات اللي هي هذه. صافي، دابا غندخلو الكيك ديالنا للفرن اللي انا شاعلاه على 180 درجه من التحت حتى تطلع ليا الكيكه. عاد نعاود نشعل من الفوق. وهاد الكيكه ديالنا هذا هو الكيك ديالنا. ملي كيجي من الداخل راه كيجي اكثر من رائع، كيجي بنين مذاقا وشكلا.
يجي الصراحه رائع. نتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم، تخليو كومونتير زوين، تبارطاجيو لا فيديو باش تعمل استفاده. وشكرا لكم.